تحية. حلوة حلوة والله محمود، حلوة بدون بسان. والله حلو، بس ما بعرف ليش حاط ايموجي زعلان، يعني ليش؟ بس حلوة حلوة الفكرة. حلياني يخرب عقلك شو حلياني. ايه لا انا صح صح، صار لي زمان ما شايف ولا فيديو فيديوهاتك، فعم اقول صح. ايه تمام. مهضوم. عن جد بهاي الحركة صاير بايخ. السلام عليكم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. وانا اول ما سمعت باسم الترند هذا رحت على اليوتيوب كتبت ابو خاطر، ويعني عن جد والله يعني ترند غريب وترند يعني ما بعرف كيف. فاليوم الفيديو راح يكون عن هذا الترند، بدنا نفوت بنشوف ايش في ايش ما في. صار لي زمان ما لي يعني تيك توك، ترندات تيك توك والله صار لي زمان. والله يعني مثل ما قلت لكم ترند، كنت افوت على التيك توك بقرب ترند ابو خاطر ما ترند، يعني رحت على اليوتيوب كتبت ابو خاطر وترند وسكاكين وما طلع شيء. طلع هذا ترند يعني هيك هن عاملينه. المهم فما طول عليكم المقدمة، اول ما نبدا بهذا الفيديو لازم تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس وتصلوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام، طبعا هي اهم شيء. فهلا خلينا نبدا بالفيديو. حلياني يخرب عقلك شو حلياني. ايه لا انا صح صح، صار لي زمان ما شايف ولا فيديو فيديوهاتك، فعم اقول صح. ايه تمام. مهضوم بعد مهضومي. هلا لنا فيديو حلو، بس بدي اعرف انه هذا الترند ليش سموه ابو خاطر او ترند، يعني ليش يعني كيف؟ okay الفيديو الثاني للانا وهي عم تعمل سحب، هي واخته واخوه سحب سكاكين، يعني ما بعرف يعني ايش هالترند الغريب. حلياني يخرب. لا والله انا المهضوم، انا المهضوم على المحتوى اللي بقدمه، فانا لازم مهضوم. ايه انا المهضوم. والله هذا الترند ما صار له 3 ايام بس لهلا شغال وضارب والكل عم يصور عليه. المهم خلينا نكمل. حلياني. حلوة حلوة والله محمود، حلوة بدون بسان. والله حلو، بس ما بعرف ليش حاط ايموجي زعلان، يعني ليش؟ بس حلوة حلوة الفكرة عجبتني والله. بعدك مثل الاول مهضومي. حياني. والله انا ما فهمت، انت محمود كاتب قبل ما بودع خطيبتي صح تمام، بس انه ليش كبت عليك واخذت منك مصاري؟ يعني ما بعرف ليش يعني، والله ما بعرف. فكرة الفيديو كانت حلوة بس ليش كبت عليك عصير يعني ما بعرف. المهم خلينا نكمل. حلياني يخرب عقلي مهضوم الأول مهضومي. ايه والله والله حليانة، ايه صح صح صح، بس انا حليان اكثر منكم. تعرفوا ليش؟ عم صار لي 4 اشهر غايب على القناة، فالمتابعين حلياني. روح يا برهوم، كمان انت فايت على ترندات وعم يطلع معك حكي حلو وكلام حلو وما بعرف شلون. عن جد برهوم عراوي انا كتير بحبه الصراحة، في تشابه بالمحتوى يعني نفس الشيء، فعن جد انا كتير بحبه وبرد له الخير والله. ف I love you برهوم. خلينا نكمل. بعدك مثل الاول مهضوم. ما بعرف ليش حسيت برهوم عم يعمل حركات البنات وهيك يعني ما بعرف، بس فيديو حلو من برهوم عملنه زمان ما شفته بترند، ما بعرف ليش. حلياني يخرب عقلك شو حلو مهضوم بعدك مثل روح حياني. لا محمود لا، ايش عم تعمل؟ ليش تك؟ لا ويخرب بيتك شو حليان مهضوم بعدك مثل الاول. انه مثل ما شفتوا الترند هيك يعني فورا يعني ديم ايش في؟ حليان. ما عادك مثل الأول مهضومي. wow، يمكن ابالغ فيك زيادة، بس عن جد يعني حليانة يعني. ايه لا والله امزح، والله امزح، بس هيك مشان نلطف الجو يعني هيك. ايه حلياني حلياني مهضوم. والله هذا الفيديو حلو، بس ليش قلبت التليفون هيك؟ كنت اعمل رقبتي كمان يعني. بس فيديو حلو والترند كمان حلو، الكل حليان هيك. لا. حلياني دي معلم، هذا الترند الكل صاير مهضوم وحليان وسحب، يعني بس حلو. حلياني حلياني. والله هذا الفيديو ايش المفروض افهم منه يعني؟ بس حليانة و8 ثواني يعني ليش؟ يعني كان كمل الفيديو 25 ثانية كان انا إيه انه ايه. معلم هذا الترند جبت امه لي. حلياني مهضوم بعدك مثل الأول مهضومي. مهضوم؟ ايه انا مهضوم يعني، قصد علي هي البنت يعني، قصد علي انا مهضوم. ايه المهم خلينا نشوف اخر فيديو من هذا الترند. انا بس اشوف المراي حلو. حلياني شو حلياني. ها والله بالاول ما فهمت شيء، بس انه قصده انا لما اشوف المراي، لما اشوف حالي على المراي، عرفتوا ايش الفكره؟ لما تشوف حالها على المراي بتقول لحالها حليانه، فعن جد فكره حلوه والله. بس بتعرفوا انه قصدهم علي يعني، كلهم كل الفيديوهات قصدهم علي انه انا حليان ومهضوم. ايه فا okay. المهم اصدقائي مثل ما شفت اول ترند كان عن جد ترند كتير غريب وبنفس الوقت حلو، يعني فيه سحب يعني مثل ما قلت لكم ترند بخاطر ما بعرف يعني ايش هالاسم هذا، فانه ترند حلو. وانا لما سمعت ترند ابو خاطر رحت بحثت على اليوتيوب انه ترند ابو خاطر، فما طلع لي غير مسلسل باب الحارة يعني، بس طلع اسم الترند هيك يعني ما بعرف كيف وشلون ما بعرف. المهم اصدقائنا وصلنا نهاية هذا الفيديو، واذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسوا تحطوا like واشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس، وهذا حساب على الانستغرام الكل يروح يضيفني، فبحبكم كثير. سلام. اي والله يعني انا حليان ومهضوم ويعني كل شيء، يعني انا حليان. ايه.